واش راك؟ لاباس. ريقلا. جواب. الحمد لله. واش راك مع rattrapage؟ معليش ربي يسهل. بصح لي ما جيتش المزارع. تخليني شنو جا المزهرة صاحبي. لا صاحبي يلا رواحك. ايوا زيد rattrapage ديك خصنا بزاف ناس. البيطاجو. حط حط. معليش قلنا البيطاجو ينشط الخلايا الدماغية. صح الكاطو هذا الواش؟ نفس الجول. سبحان الله. على كل حال ربي يسهل يسهل خير. امين. عينا الله على شعبنا. واش كنتو تعيطوا؟ والله الا شعبنا اللي على بالك. اوه كمل. واش راهم يقولوا اليوم؟ ندخل نشرحو. كاش من الي سمعت جديد. واش؟ وزير التعليم العالي طارق حجار يعلن ان غدا هو يوم عطله. قول والله. والله العظيم. دوكا كيف ال rattrapage انا نفوتو غدوه انا باغي ندخل على ال rattrapage. هذا واش راه مكتوب هنايا؟ وبالكاشي كاع. يا العدل يا الرئيس. Who can say where the road goes, where the day flows, only time. فراري فراري فراري. صبر صبر. عاجل. قبل قليل تم قرصنة موقع وزارة التعليم العالي وأنه تثبت أن الخبر الذي قيل أن لا مجال له من الصحة. تسمى ما فيهاش عطلة. ما تخصكش. صبر صبر. واش كاين ثاني؟ عباك داك الخبر كاين منه على بالك. راهم جابوه في الجريدة الرسمية وزيد جابوه ثاني في قناة النهار. قول والله. والله العظيم. تسمى فيها عطلة. حنيني حلف. وحق الطريق بني من اللي تدي الكاري هلا. امنا. حبس. اش كاين زيد؟ احبس راك في الجزائر بالك غدوه يخرج لك بقرار normal كاع يقول لك ان لم تصوت على المترشح المجاهد حرمت من اخذ شهادة licence. انك في الجزائر وكل شيء ممكن. كل شي خرطي نركب البوطي ماما تشاو ماما تشاو ماما تشاو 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 بلاد بعيدة سمحيلي الوالدة.